عبد الله السعيد بقى لاعب في نادي الزمالك لأنه هو محتاج نادي الزمالك وجماهيره بعد ما خسر النادي الأهلي وجماهيره، محتاج نادي تاني وجمهور تاني قوي، فكان قدامه نادي الزمالك. عشان كده عبد الله السعيد جه الزمالك. جمهور زي جمهور الزمالك جمهور وفي وعاشق لعبد الله السعيد وهيبقى في ظهره مدى الحياة، خاصة إن عبد الله السعيد فاضل له في الكورة سنة أو سنتين بالكتير، فعايز يسيب الكورة وفي ظهره جمهور قوي يبقى جمهور نادي الزمالك. لكن كمان الزمالك مستفيد من عبد الله السعيد. عبد الله السعيد هيظبط نص ملعب نادي الزمالك اللي هو خربان بقاله سنتين ثلاثة، وعبد الله السعيد هيبقى قائد في الملعب، وهيبقى كل اللعيبة اللي موجودة في نص الملعب هتتحرك بإشارة من عبد الله السعيد. فالزمالك كسبان وعبد الله السعيد كسبان من الصفقة دي.